الشخصي أننا في الإسلام عندنا رهانات ما هيش بسيطة. الرهان الأول في مسألة الاستثمار هو الرهان ديال التراب. هذا موضوع ينبغي أن نناقشه بتفصيل وبعمق، وسبق في الورشات ديال إعداد التراب والسكنة وسياسة المدينة أننا تكلمنا بالتفصيل على المسألة ديال التراب. كذلك فيما يخص التجهيز تكلمنا في ورشة سابقة، واسمحوا لي الإخوان ربما لاحظوا الغياب ديال شركة العمران. شركة العمران شريك الأساسي ضحى معه للقاء يسلم عليها فقلت بالنسبة لشركة العمران، الشركة اللي حضرت معنا في جوج ديال الورشات عطتنا مجموعة من الأفكار مشكورين، وهو في حقيقة مساهم رئيسي في التنمية ديال هذه المدينة هذه. مازال عندنا معهم لقاءات أخرى يمكن غادي نفصلوا معهم، كما مازال عندنا لقاءات مع الإخوان في المؤسسات اللي حاضرين واللي تعذر عليهم الحضور نظرا لالتزامات سابقة عندهم. ولكن في المجمل ما يمكنش تفوتني هذه الفرصة بلا ما نقول أننا وضعنا رجلنا كجماعة الرجل الأولى، ولما لا نقول الأسبوع الأول باش ما نقولوش الرجل الأولى، في التفكير العميق في مسألة الفكر المقاولاتي والاستثمار والتجهيزات المرتبطة به. البارح في هذه القاعة هذه صادق المجلس لأول مرة منذ تأسيس الجامعة، وقد قاربت على 25 سنة من التأسيس، لأول مرة المجلس يتخذ قرار بخلق منطقة الأنشطة. طبعا هذا الشيء في خضم هذا الكلام الكبير اللي كانوا كيقولوا هاد الناس هادو اللي يتدخلوا قد يبدو لا شيء، ولكن حسب معرفتي بهذه الجماعة، أولا مؤشر الخصوبة تبارك الله كاين، الشريحة ديال الشباب غالبة، التكوين والتعليم حاضر، القدرة على الولوج إلى تمويلات الاستثمار محدودة جدا جدا. الشيء اللي كيجعلنا اليوم كجماعة ما يمكننا إلا نقوله، وهذا الشيء تم الحديث فيه، أننا نفكر جديا في خلق صندوق استثماري خاص هذه الغاية. طبعا نسميوه مبادرة ويسلان أو نسميوه مقاول ويسلان أو مقاولات ويسلان أو سميوه ما شئتم، ولكن احنا كجماعة واضعين الإشارة أننا نديروا هذا الصندوق بالتعاون مع جميع الفاعلين الاقتصاديين اللي عندنا في المدينة، اللي غيتولاو في التصور ديالنا تدبير هذا الصندوق بمنطق اقتصادي، وغيخضعوا جميع المستفيدين أو المترشحين للاستفادة إلى شروط متعلقة بالدراسة، متعلقة بالتكوين، متعلقة بالمواكبة المشروع. وطبعا هذا غادي يكون بداية، أتوقع أنه يكون في حدود 1 مليون درهم. هذا الشيء موجه مباشرة لتمويل المقاول الذاتي. خصنا ندخلوا في إطار منظومة ديال هذه البلاد هذه. منظومة المقاول الذاتي منظومة اليوم يمكن نفتخروا أن القانون هذا كيتيح لنا فرصة كبيرة، وأنا معني به في الجامعة كرئيس، ثم كسكينة معني به بالدرجة الأولى. ولكن إلى جانب ذلك حنا معنيين كذلك بتطوير القدرة ديال هذا التراب هذا على استقطاب شركات كبيرة. ما يمكنش نقولوا اليوم راحنا متخلفين في هذه المسألة، لأنه اليوم عاد كنعرفوا بأنه احنا لنا الشرف والكناس أننا كنا أول جماعة كتستقبل فاعل اقتصادي كبير عملاق اللي هو لافارج. اليوم التحقوا بكم شركات مثل شركة يازاكي على ما أعتقد، ياك سيدي المديرة يازاكي ديال فين، وهاد الناس هادو سبقناهم هنا في هذه الجامعة، لكن اليوم لا يمكن أن ننافس مكناس في هذا الشيء، وهذه الحقيقة اللي خص يعرفها شباب ويسلام. أعرف أن منتديات الشباب تناقش التشغيل وكذا، والناس عندهم كان اليوم ما عنديش أنا البنية التحتية اللي عند الناس.
ما عنديش العقار اللي نعبأ مثل العقار اللي غتعبئو من الجار. هذه الحقيقه. ولكن هل معنى ذلك اننا نشدوا يدينا ونجلسوا؟ لا، لاننا نفكر جيدا. وبعض الاخوان تكلموا عن الصدور، احنا ناقشناه بعمق، حطينا فيه توجهات كبيره ماشي ديال المكناس بوحديته. طبعا حنا كنتكلموا على المكناس الكبير، ولكن حنا جزء من هذا المكناس الكبير. تنتكلموا على انه المنطقه ديال السيد رئيس السبخلي، المنطقه ديال القطارات مع بوقرعه تكون امتداد للمنطقه ديال الانشطه الصناعيه ديال النجار. يمكن تكون بيناتنا واحد القنطره رابطه ضفتي ويسلان. هذا الشيء يحتاج لتمويل، يحتاج الى شراكات، يحتاج الى تنزيله في مخططات وبرامج. هذا راه كنشتغلوا عليه. لكن كذلك حنا محتاجين لتنميه القدرات ديال الناس. حنا عندنا جوج القطاعات يمكن نتنافسوا فيها. البني هذا مرتبط باختيارات معينه في توجيه التهيئه العمرانيه ديال المكناس، ولكن لا جدال ويسلان يمكن لها تنافس في قطاع واحد ديال التجاره. عندنا قدره حقيقيه على اننا نديروا منافسه في التجاره. للاسف الناس ديال الوزاره تم استدعائهم ما حضروش. وعندنا قدره على اننا نتنافسوا عكس اللي قال السي عبد الله في السياحه الداخليه، ماشي السياحه الثقافيه والتاريخيه، ولكن السياحه الداخليه ديال الويكاند. عندنا قدره كجماعه اننا نسقطوا. اليوم ملي تنشوف عدد المركبات السياحيه اللي تدارت عندي في ويسلان، طبعا انت تكلمتي على واحد الكلمه ديال حمايه الاستثمار، هذا كلام كبير. كيفاش اننا نخلقوا واحد العدد ديال الاستثمارات متشابهه وفي واحد المساحه ضيقه جدا، راه كنقتلوا الاستثمار كله. هذا كلام ما عنديش انا عليه اجابه كجماعه، ولكن انا متفهم لهذه المشكلات. غير هو انا فخور جدا اننا كنستطيعوا نستقطبوا اليوم استثمارات من هذا القبيل. اليوم وحنا كجماعه وانتم كشركاء مطلوب منا نكرسوا هذه المساله هذه، ولكن في اطار هذا الشيء ديال القطب السياحي خصنا نشتغلوا على مشاريع اخرى. ما كاينش غير الماكله في السياحه، خصنا نشتغلوا جديا على اشياء اخرى اللي يمكن تعطي طابع سياحي لهذه المدينه. هذو جوج القطاعات عندنا فيهم قدره تنافسيه. بالنسبه للمبادره ديال الاخوان في لانافيك، انا كرئيس يمكن لي الا نرحب بها وانا موجود، وانا طلبتها رسميا بالسيد المدير. انا على استعداد انني نحتضن المقر ديال الوكاله هنايا اللي يكون موجه بالاساس لدعم القدرات، توجيه الشباب ديال ويسلان ودعم القدرات ديالو في البحث عن الاعمال بالشكل اللي يعطي له غير واحد الحظوه ولا واحد القدره تماثل الجار ديالو اللي هو هنايا. بل اكثر من ذلك، حنا جماعه تنقولوا هذه ديال المغاربه، يمكن يكون حتى ناس شباب ديال دخيسه. اليوم دخيسه فيها 30 ل 35 الف نسمه، هادو حتى هما في هذا المطاف ولاد هذه الجماعه هذه بطريقه او باخرى، وجماعات مجاوره اللي يمكن تستافد اليوم من هذه المساله هذه. غادي نفتح باب المناقشه، ولكن كما قلت للاخوان دائما المناقشه ماشي من اجل اننا نقولوا راه ما تدرولوا وكذا. داك الكلام انتم عارفينه الاخوان الحاضرين حتى هما راهم عارفين. سيروا لنا لصلب الموضوع. يمكن يكون عندكم هنا بعض المقاولين الشباب عاشوا تجارب، هذه فرصه باش تستافدوا من التجارب ديالهم والاشكالات اللي كان عندهم. يمكن تكون عندكم افكار اللي احنا محتاجينها بالوراء في اطار مخططات وفي اطار استراتيجيات. يمكن يكون عندكم رؤيه معينه لهذا التراب ويسلان اللي هو في نهايه المطاف ماشي شي حاجه كبيره. لا ويسلان راه هي سونفيل ميكروسكوبيك، يعني يمكن لك دير المجهر عاد تشوفها دابا هي كاين كثافه سكانيه، ولكن من الناحيه ديال التراب 23 كيلومتر مربع. على مستوى السكان الرابعه جهويا، على مستوى التراب التقطيع الترابي ما انا شنو نقول لك، يعني اصغر جماعه على مستوى جهه فاس مكناس، اكبر جماعه على مستوى السكان، اصغر جماعه على مستوى الجغرافيا. 23 كيلومتر مربع اللي عندنا هذه الجماعه. اليوم هاد 23 كيلومتر مربع اللي غنتكلموا فين غنديروا السياحه، فين غنديروا الصناعه، فين غنديروا الانشطه، فين غنديروا التكوين، فين غنديروا السكن، فين غنديروا هذه اشكالات مطروحه علينا كلنا نفكروا فيها. وجزء من الاشكالات لكم ديال التدبير ديال التراب هو اننا اليوم يجب ان تترافع الجماعه من اجل انه التراب ديالها يكبر.
ما عنده تام عندنا 23 لا تسمح برؤيه من هنايا حتى ل 2021. 23 كيلومتر مربع 90% ديالها تقريبا تستهلك. ما يمكنليش نخطط وانا عندي مشكل حقيقي في التراب. ما يمكنش التخطيط، ما يمكنش. ولذلك ان شاء الله هذه الاشياء اللي كنفكروا فيها وغادي يوصلوا بها، ان نفتح باب التدخلات في حدود معقوله، لان الاخوان راكم عارفين حتى هما عندهم التزامات، باش ما نكرروش الكلام. الاصل اننا نشخصوا ففي حدود 5 مداخلات مركزه. 5 مداخلات مركزه يظهر لي تفي بالغرض، ويخلي الاخوان يتفاعلوا طبعا مع المداخلات ديالكم. نعطي السر جواني، السي بوحساني، السي رشيد، السي حسن الصويني،